سلام بنات، الشتا راه دخل وحنا كنلبسو بزاف الخراصه اللي العنق ديالهم طالع، ولكن ما كنعرفوش اللفة اللي غتناسبهم. اليوم غنوريكم جوج لفات كيجيو مزيونين مع الخراصه اللي العنق ديالهم طالع. اللفة الاولية هي هذه، كما شفتوا كناخذوا اقصر جهة اللي كتكون في الشال، كنرجعوا الشال كامل لورا كنربطوه، من موراها كنجيبوه من القدام. هنا غنوريكم فاين ما كنشدوهش في النص ولا في الربع، المهم عينكم ميزانكم. كما غتشوفوا هنا غنعمل فنيته فوق الودن بالضبط، رجع الشال كامل من لورا كما غتشوفوا. فهذه كتناسب جميع اشكال الوجوه، سواء كان وجهك ضعيف ولا عامر ولا مدور ولا طويل، كتجي مزيونه معاه. في نفس الوقت كتبين لنا بحال اللي عندنا ال bonnet في نفس اللون ديال الشال. وهنا وريتكم كيفاش من لورا كتجي مغطيه الشعر. بزاف منكم كيسقسيوني من لورا كيفاش كتجي، واش مغطيه ولا لا، هي بينت لكم في هاد la vidéo. كيف ما شفتوا اللفة كتبان cute ومزيونه. هنا غندخلوا داك الشال من القدام، ندخلوه كامل باش يبقى يبان لنا العنق الخرسي. وها هي اللفة الاولية، صراحة كتجي مزيونه وكتجي مع جميع اشكال الوجوه كما قلت لكم. اللفة الثانية كنخلي واحد اتجاه قصير واحد اتجاه طويل، كنربطوه من القدام كما كتشوفوا. داك اتجاه قصير غتشوفوني غندخلو مع الخرسي باش ما يبقاش مبزطنا. حتى هاد اللفة هادي كتجي مزيونه كما قلت لكم مع جميع اشكال الوجوه. في نفس الوقت يمكننا نخرجوا منها حتى ال bonnet كما في اللفة الاولية. صافي رجعتو كامل للور، ودابا غنجيبو هيدا للقدام وموراها كنثبتو بالجوج الفنايات من جوج الاتجاهات. غندخل الشال كامل في الخرسي كما غتشوفوا في la vidéo. ما تنساوش اذا كان كيعجبكم بحال هذا المحتوى خليوا لي j'aime و commentaire وبارطاجيو la vidéo مع صحاباتكم المحجبات، وعملوا له enregistrer باش نهار اللي تبغيوه تجبروا.